السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتحدثوا على مفهوم الاشتقاق. إذا بالنسبة للاشتقاق خصني نضبط جوج جداول. الجدول الأول هو هذا الفوقاني، هو المشتقات ديال الدوال الاعتيادية. عندي كونستانت، المشتقة ديالها هي صفر الدالة المنعدمة. المشتقة ديال إكس هي واحد، المشتقة ديال إكس أس اثنان هي اثنان إكس، المشتقة ديال إكس أس ان كينتمي ل ان هي ان، دونك هذاك ان كيهبط لتحت وكنقصو واحد من الاس ان موان ان. بشكل عام يعني شفتو القوة الجذرية، اذا كان ار كينتمي ل كيو كاين اكس خصو يكون موجب قطعان، الوغ اكس على بويسونس ار نفس الشيء هي ار اكس على بويسونس ار موان ان. دابا هادي راه فيها مجموعين، فيها المقلوب فيها الجذر. يعني شنو هو الجذر؟ هو واحد على جوج في ار، والمقلوب هو موان ان. يعني هادي راه ملخصة كلشي. الا ضبطت هادي راه ممكن نستخرج ديال واحد على اكس، وممكن نستخرج ديال جذر مربع اكس. المهم واحد على اكس المشتقة ديالو هي ناقص واحد على اكس أس اثنان. المشتقة ديال جذر مربع اكس هي واحد على جوج جذر مربع اكس. المشتقة ديال الان ديال اكس هي واحد على اكس. المشتقة ديال الاكسبونونسيال ديال اكس هي نفسها اكسبونونسيال ديال اكس. المشتقة ديال الكوس كوس اكس هي موان سينوس، راه كاينه موان. والمشتقة ديال السينوس هي كوسينوس. دونك هذا الجدول الاول هو مشتقة ديال دوال اعتياديه. الجدول الثاني اش كيقول لي؟ لان ماشي دائما كنلقى دوال اعتياديه، ممكن نلقى مجموع فرق جداء اللي كان. مثلا كان عندي مجموع دالتين يو زائد في، ولا طرح دالتين فرق دالتين، كنشق كل وحده على حده كنديرو اي بي زائد ولا ناقص في بريم على حسب انا صافي بكل بساطه. بالنسبه للجداء لا، دابا كاين مجموعه مثلا كيدير يو فوا في كلشي بريم، كيدير هو يو بريم فوا في بريم. خطأ. كتشق الأولى مضروبة في الثانية، الزائد الأولى كتخليها وتضربها في المشتقة ديال الثانية، يو بريم في زائد يو في بريم. دي الطريقة. بالنسبة للخارج، خارج دالتين يو على في شناهي؟ كدير يو بريم في، ولكن هنا كدير ناقص ماشي زائد، يو في بريم وكتقسم، ما كتنساش تقسم على في او كاري. بالنسبة لإي اس ار، شنو هي إي اس ار على حساب ار؟ هي ار يو بريم ار يو على بيسونس ار موان زان. مجموعة مثلا اللي كينساو هاد التعبير هذا يو بريم، راه كاينة يو بريم هنايا. جذر مربع يو هي يو بريم على جوج جذر مربع يو صافي. المشتقة ديال واحد على يو هي ناقص يو بريم على يو او كاري. المشتقة ديال ال القيمة المطلقة ليو هي يو بريم على يو. المشتقة ديال اكسبونونسيال ديال يو راه هي كتكون هنا يو بريم على برا، كنشدو هادي ونشقوها ونحطوها هنايا يو بريم اكسبونونسيال يو. المشتقة ديال كوسينوس يو راه ماشي موان سينوس يو، راه موان يو بريم. دونك هاد يو بريم ركزو عليها هنا، يو بريم راه كاينه يو بريم، هادي راه مركب دالتين. السينوس كذلك يو بريم كوسينوس يو، ركزو على يو بريم ما تنساوهاش. ملي كنشقو داكشي للداخل وكنضربوه في التعبير على برا. مركب يورون في كاينه في بريم، يعني كتشق هذيك اللي لداخل في بريم مضروبه في يو بريم رون في. اذا هذا كتذكر فقط بهذه القواعد ديال الاشتقاق خصهم يتضبطوا. يعني الا ما ضبطتش هاد الجدولين معا راه صعيب دير المشتقه ديال اي داله. الا ضبطت هادو اي داله ممكن تشقها. نبدا نشوفوا هاد التطبيق هذا. عندي هاد الدوال التاليه، المهم ما غاديش نركز على مجموعه التعريف ونركز فقط على الاشتقاق. عندي الداله الاولى، دونك عندي اف 1 بريم دو اكس اش كتساوي؟ هي اكس الان دو اكس موان اكس بلس 1 كلشي بريم. اذا اولا خصني نلاحظ كاين هنا جداء، كاين هنا فرق، كاين هنا مجموع. اذا نطبقوا اولا عندي ديال مجموع دوال هنا، نطبقوا الخصائص. الا غنشقوا الاولى هذه نديرو لها بريم صافي، ونعاودو نديرو ناقص اكس بريم ونديرو زائد واحد بريم. كل وحده شقيناها على حده. من بعد عندي هنا الجداء، غادي نطبق القاعده ديال الجداء. بالنسبه للجداء اش قلنا؟ يو فوا في المشتقه ديالها هي يو بريم في زائد يو في بريم. دونك اش غادي تكون؟ غنشق الاولى، دونك اكس بريم مضروب في الالين دو اكس زائد، دابا كنشقها لهادي بوحدها، زائد عاوتاني اكس نخليها في التقار في المشتقه ديال الين دو اكس هاكا. المشتقه ديال اكس كما قلنا هي واحد، دونك ناقص واحد. المشتقه ديال واحد زيرو زائد زيرو كتساوي المشتقه ديال اكس هي واحد مضروبه في الالين هي الالين دو اكس
زائد إكس فاش مضروب في المشقة ديال الألين، إكس في 1/X هي المشقة ديال الألين ناقص 1 اللي هي ألين دو إكس، دونك زائد اختزال هنايا زائد 1 ناقص 1 نتيجة ألين دو إكس. إذا حنا شقنا الدالة الأولى، نشوفو الدالة الثانية اف دو بريم هي ألين ديال إكس أو كاري ناقص 2x كلشي بريم. إذا هنا اش كنلاحظو، عندي واحد التعبير هادي هي أو لي إكس لداخل، بحال عندي هكا، عندي ألين القيمة المطلقة لأو، أو لداخل هي أو بريم على أو صافي. دونك كتشتق هادشي لي لداخل مقسوم على نفسو، دونك غادي دير إكس أو كاري موان 2x بريم على إكس أو كاري موان 2x. دونك إلا شقينا هادي غادي تشق الأولى، عندي الفرق ديال دالتين، دونك كتشق تيكون عندك الجمع ولا الفرق ديال داول كتشق كل وحدة على حدة. دونك إكس أو كاري غادي دير بريم ناقص 2x بريم على إكس أو كاري موان 2x، دونك هي 2x موان مشقة ديال 2x، حيت تكون عندي كونستونت في إكس راه هي ديك الكونستونت موان 2 وهذا إكس أو كاري موان 2x. هنا ممكن فاكتوريزي في البسط ب 2 فاكتور x moins 1 x au carré moins 2x. دوزو مشقة ديال الدالة الثالثة، دونك f3 شناهي f3 f3 de x بريم كتساوي دونك ألين القيمة المطلقة ديال إكس أو كاري ناقص 8x زائد 2. هادشي كامل بريم كتساوي، دونك غادي نشق هادشي لي داخل. شنو هو داكشي لي داخل؟ إكس أس 2 ناقص 8x زائد 2 نديرو لو بريم هاكا بلا قيمة مطلقة بلا والو، على إكس أس 2 ناقص 8x زائد 2. دونك هنا كذلك عندي فرق جمع يعني مجموع دوال، دونك غادي دير إكس أو كاري غتشقها بوحدها ناقص 8x بوحدها بريم زائد 2 بريم بوحدها، كل وحدة بوحدها. فين خصني نرد البال في الضرب ولا القسمة، الجمع ولا الطرح كل وحدة كتشقها بوحدها مكاينش مشكل. إكس أو كاري ناقص 8x زائد 2 كتساوي المشقة ديال إكس أو كاري دونك هي 2x وهنا كإكس دونك راه هي ك ناقص 8 والمشقة ديال كونستونت هي 0، دونك عندي إكس أو كاري ناقص 8x زائد 2. ممكن تعمل هنا بجوج خليها اف4 ل إكس كتساوي ألين د الألين، راه هذا راه مركب دالتين الألين مع الألين. نفس الطريقة اش غادي نديرو اف بريم هادشي بريم، يعني غنشق هادشي اللي داخل. شكون هو اللي داخل؟ هو الألين، دونك غادي ندير هكا بريم على ألين دو إكس. اش كتساوي هادي؟ المشقة د الألين هي 1 على إكس على ألين دو إكس. وهنا المهم الخصائص هادشي ديال الإعدادي على بي على سي، دونك غادي تكون 1 على إكس ألين دو إكس. ندوزو الأخرى f5 alors f5 بريم ألين أو كاري دو إكس ناقص 3 ألين دو إكس إد 5 بريم. إذا المشقة ديال هادي كنشقو كل وحدة على حدة، هادي بوحدها دونك ألين أو كاري دو إكس. مشي غير خطوة خطوة، لأن دابا شي تلامذة اش كيديرو كيحاولو يزربو وكيصدقو تيديرو أخطاء. اللهم نمشي بالتدرج وما نخطاش. ناقص 3 ألين دو إكس بريم زائد 5 بريم. دونك هنا اش عندي؟ هي المشقة ديال المركب ديال بحال عندي يو اس ار. هادي المشقة ديال يو اس ار قلنا هي ار اي بريم اي على بويسونس ار موان 1 صافي. دونك اش غادي نديرو هنا؟ غادي ندير هنا هاد جوج غادي تهبط، دونك جوج في الالين شنا هي او؟ هي الين دو اكس، غنشقوها ومضروبة في الالين دو اكس اس جوج ناقص 1 هي غنكتبوها باش تبان جوج ناقص 1.
حنا شقينا دابا غير هادي بوحده، بقات لي هادي ناقص 3. دايما حيت تكون عندي كونستونط في داله كونستونط نخليها في التقار، ما نشقها ما والو، نخليها ونشقي هذيك اللي حدا. دونك ناقص 3 ln دو اكس بريم. دونك هنا بريم زائد 5 بريم زائد 0. دونك اش كتساوي؟ جوج المشقة د الان هي 1 على اكس، دونك 1 على اكس، وفي الان اس 1، دونك الان دو اكس على اكس ناقص 3 على اكس كتساوي هي جوج الان دو اكس ناقص 3 على اكس. نشوفو اف 6. اف 6 فيها خارج دالتين بريم كتساوي 3 ln دو اكس زائد جوج على ln دو اكس موان 1 بريم. الوغ ملي كتكون عندي u على في، اش كنطبقو؟ u على في ها هي u على في. دابا هاد الجدولين معا خصهم يتضبطوا. u على في هي u بريم في ناقص u في بريم على في او كاري. صافي غنطبقو هاد الكلام هنا. دونك شنا هي u؟ هي هادي اللي في البسط. دونك غنشدو نشقوها 3 ln دو اكس زائد جوج، نمشي ها ضربه نديرو بريم هكا. فاش مضروبه هادي عاوتاني في ln دو اكس موان 1 ناقص الاولى نخليوها في التقار ln دو اكس بلس 2 ln دو اكس موان 1 بريم على مربع ديال التحت المقام تساوي. دونك هادي اش غتعطيني؟ الا شدينا شقينا هادي دونك غادي تكون هي 3 في المشقة ديال الان هي 1 على اكس، دونك 3 على اكس، والمشقة ديال جوج هي 0. فاش هادشي مضروب عامل الان دو اكس موان 1 ناقص، دونك غادي تكون المشقة ديال الان هي 1 على اكس هنا، المشقة ديال 1 هي 0، دونك 3 الان دو اكس زائد جوج على اكس كلشي على ln دو اكس موان 1 او كاري. دونك كنتيجة غادي نزيد نبسطو. دونك هنايا الا نشرنا هنايا دونك غادي تكون 3 ln دو اكس موان 3 على اكس ناقص 3 ln دو اكس زائد جوج على اكس كلشي على ln دو اكس موان 1 او كاري. المهم كإشارة هنا واحد الملاحظة بالنسبة للمقام، ملي تلقى شي تعبير أس اثنان حاول تخليه ما تنشروش، لأن غالبا حيت من بعد كيطلب منك الدرس إشارة واحد التعبير، إلا كان أس اثنان باين راه موجب، إلا نشرتو خصك تعاود تبين بأنه موجب. يعني من الأفضل خليه مجموع. في البسط ممكن تبسط. دونك عندها نفس المقام، دونك غادي تكون تمشي هادي مع هادي، ناقص 3 ناقص جوج هي ناقص 5، دونك ناقص 5 على اكس تهبط لتحت، دونك اكس عامل ln دو اكس موان 1 او كاري. صافي ندوزو اف 7. اف 7 دو اكس بريم. الوغ غادي تكون هي ln جذر مربع زائد اكس او كاري موان اكس كلشي بريم. هنايا كذلك عندي هنايا غادي ندير او بريم على او، دونك غادي نشد الفوقانية 1 زائد اكس او كاري، نمشي بالمراحل، منحاولش نخترق 1 زائد اكس او كاري موان اكس. دونك بغيت نشق هادي، عندي فرق دالتين، نشق كل وحدة على حيدة، ها هي بريم ناقص اكس بريم على المقام غيبقى هو ناقص اكس. دونك الا بغيت نشق انا عندي جذر مربع ديال او، فين راه جذر مربع ديال او؟ هي هادي، هي او بريم على جوج جذر او. صافي دونك اش غادي ندير؟ دونك غادي تكون هي او بريم. شنا هي او بريم؟ دونك هي دونك 1 زائد اكس او كاري بريم على جوج جذر 1 زائد اكس او كاري ناقص 1، هادي 1 على جذر مربع 1 زائد اكس او كاري موان اكس. دونك اش كتساوي هادي؟ المشقة عاوتاني المشقة ديال 1 هي 0، المشقة ديال اكس او كاري هي جوج اكس، دونك غادي تكون هي جوج اكس على جوج جذر 1 زائد اكس او كاري ناقص 1 على جذر مربع 1 زائد اكس او كاري موان اكس، اللي هي اكس على نختزلو هنا بالجوج على جذر 1 زائد اكس او كاري موان 1 على
دونك جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري موان إكس. نزيدو نبسطو. دونك إكس إلا وحدنا المقامات ناقص جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري على جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري على جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري موان إكس، اللي هي كتساوي بالدور ديالها. دونك إلا هبط هداك لتحت واحد زائد إكس أو كاري على جذر مربع واحد زائد إكس أو كاري عامل جذر مربع إكس أو كاري موان إكس. ممكن تزيد تنشر تبسط. المهم